بسم الله الرحمن الرحيم. كل أحد لو الشمس لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب حمالة حطب في زيت حبل من مسد.